كوحد تسكر الصبرون يا أخي كيف تخيت أبوي أجيب أبي أبتاي نتيجة ما تمرتي أتتهنقا أبي حميمة حكيم كنت سوى لنا ماما أنا زوجت فرحته نعي كام خدمت نكشة دكتور تصوع زوالي هراي كم تمدبي انت زغون تمالي اخي تزقباني حجي او خيدك حكم انت خوينه 3-4 ساعات كوسد لي كوبوخ حكر وحج كسجر قوتت كبل انا كو حكيم امبارح خوار غوبي كونكن زي كل نجر تايقبرنا يا ودي زيا اتقول عاد تقبر لغي دكتور قلت فبا انت صنحسك بزقه مدي خسكر لي خن هو بل اخركي زي اسيو اعلاني زفرح يا بلون جالس يزبلكا نسخت تصاوتلو بزقه مد كنا يسكرني هابن تسانتاي حنساب فتيني حدا استلاقص لي اغلني دسي زبل مسبلني امينيو شعوب بفرح سلهاويلني مويتن يراي هلم زبل قدل تشنطي هابني امبسك عباية تزبني دلا بت من قد متسي روحو قندي بودا بزي اسيو اعلاني سانتاي دا هابني ابي أتا دكتور بجاخا بزي اسيو اعلاني بت من قد متسي بس قمل قنا يسكرني دكتور بجاخا عباية كنتو كتبت خلنا وا حراي نعنا يا بلي نعنا